السلام عليكم. سامي راك مع موقع انصار مولدية باورد. يعني المقابله اليوم كانت صعيبه بزاف. يعني كيفاش شفتوها انتم المقابله؟ بون ديجا حنا اون ا بري ان بوين سكي نو بيرمي دو دوكا نخرجوا شويه من لا زون نتنفسوا شويه باسكو فو با اوبليي كالا لي اون افي 11 بوين. دوك لو شامبيونان سا فا جو لا ديرنيير جورني جوسكا لا ديرنيير جورني. Nous, alhamdoulilah, aujourd'hui, c'était l'essentiel, c'était de pas de perte parce que bon, c'est quand même un qui compte un match à l'extérieur. Dans une semaine et demie, à deux semaines, il va y avoir un match avec des sacrés retrouvailles. Bah, comment dire, avec notre ancien coach. Donc voilà, mais cette fois-ci, il sera pas à huis clos. Je pense que le stade va afficher comble. Bah, écoutez, nous. فوالا الحمد لله اليوم شفنا الفريق المولوديه يعني كان دافع اكثر يعني في المقابله هذا راجع الى واش يعني هل انتم كنتم متخوفين من النتيجه و... لا ماشي مخوفين حنا دوكا كي تلعب الاو طابلو والبا طابلو سي با لا ميم شوز خويا تلعب الاو طابلو tu frappes des 40 mètres تدخل تلعب الباء طابلو تي دون لا سيرفاس تي لوب كيما قلت تاع سي ار بي قلت لك بصح بصح نو نو ليسونسيال سيتي با دو با بير دو غاردي لا ديناميك دوك خويا والله العظيم حنا ديربي في بولورين ديجا شويه زيد اويكلو زيد اويكلو ونراهم هذوك 80 ميل في 5 جويي وانت اون في توس ريفيف سا باسكو بون ماتش اويكلو ما درنا والو سا ماريان دو سونس سا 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 با دو سونس يعني ما نظنش انه غياب لاعبين مثل قراوي والكورمي وشيتا يعني اثروا شويه في الفريق با بيان سور ابخي سي دي تيتولار ا بارونتيير ميتنون الجروب اي لا بور كومون دير بور سوبلي سا ابخي كاين قال لك كان عام يجي كان عام يشبه الاخر فهم كيف دونك فوالا الحمد لله انا بخير يعني الفريق راح يركن الراحه من مده اسبوعين يعني باش يفسح المجال للعب النهائي كاس الجمهوريه ثم راح تولوا المنافسه امام فريق اتحاد الحراش مقابل الديربي ثاني الديربي صافايت كيك شوز دو سبيسيال باسكو بون اسمح لي شغل بون ديجا كان حنا بون كم بون صافي لونتون رحت من الحراش بصح كاين اللي جوا اللي جاو من الحراش ابخي سي باسي سكي سي باسي هذا الصيف دونك بون فوالا موا جو سي كو Ça va être une ambiance un peu particulière, même très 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 chaude. Parce que bon, ça fait trois matchs que c'est à huis clos. Là, ça va être derby, le retrouvailles avec le Harrach. Comment être... voyez-vous la suite du championnat? Chouf, moi j'espère, je sens qu'on ne va pas perdre jusqu'à la fin de l'année. Inch'Allah, parce que bon, quand on a un match CSC, terrain كبير, terrain واسع, on a donné le beau. هذاك من بعد حاجه واحده اخرى يعني اليوم الجمهور كان يخص بزاف في المدرجات خاصه انه مقابل الديربي فرانشمون كونت اون افيكو لي مولوديا لو اس ما افيك 80000 سي با بور 5 جويي وين ديجا كي تدخل تنسى اسمك فيبري تنسى اسمك دونك سي با لا ميم شوز سي اون تو جو فوتبول بور سا اوسي دابور ان مو بور لي سيبورتور خويا جو بار فوالا كي سون ساتيسفي بوان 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 اي بي ان شاء الله برك نسلكوا هذا العام باك كم ندير في اخر ربي يعمل تاويل هكذا نقول ان شاء الله صح السلام عليكم صبري السلام عليكم مع موقع انصار مولد الجزائر مولديا بورد مقابله صعبه اليوم يعني كيفاش شفتوها انتم كيف عشتوا المقابله اليوم بون السلام عليكم صبري اليوم كانت مقابله صعيبه بزاف وين كان خاص فيها البيبليك تاعنا باش يعاوننا مي الحمد لله حنا ثاني درنا ليسونسيال وين حققنا نتيجه ايجابيه وين كانت شغل خارج ديار وهذاك هو الاهم لينا ان شاء الله يعني ما نظنش انه اليوم الفريق يعني شفناه دافع اكثر من اللازم يعني هل كانت يعني تعليمات المدرب او انه يعني الفريق كان خايف من الهزيمه لا سي فري كانت تعليمات المدرب لخاطرش كسموه فريق الاتحاد العاصمه كانوا جريحين مع الخساره اللي كان فيها مي الحمد لله حنا شغل ابليكينا لي كونسيين تاع الكوتش هذاك هو صح
يعني مقابله بدون جمهور وديربي كيما هذا ما صافي. خساره لينا وخساره لينا كلاعبين وكجمهور اللي كل يوم تمتع شاف كره جميله. مي الحمد لله معليش بالك لابروش ان شاء الله. بقيه المشوار راح تكون صعيبه دائما يعني كيفاش يعني تشوف بقيه المشوار يضربوا نسينا الماتش هذا اوبليج علينا نخمو في الماتش الحراش واللي ماتش جايين نسيو يلعبوا ماتش بار ماتش ونكملوا ان شاء الله. كلمة توجه الأنصار تنوردي إيه إن شاء الله الأنصار اللي يكونوا مع الحراش مدى بينا نشوفهم بقوة باش نزيدهم فرحهم إن شاء الله. إن شاء الله بارك الله. الله يحفظك خويا مصطفى. السلام عليكم. معك مع موقع أنصار مولود الجزائر مولود الفور. يعني المقابلة اليوم كانت صعبة بزاف يعني كيفاش أنتم شفتوا المقابلة؟ المقابلة سفريه صعبة الحمد لله. كاين حاجة واحدة أنه ما خسرناش باش هما نقعدوا في هذا الديناميك تاعنا. الفائدة أنه نقطة بالك سفريه احنا كنا حابين باش نربحوا المقابلة ونزيدوا نزيدوا في الكلاسمون تاعنا. الحمد لله احنا راضيين بهذه النقطة وإن شاء الله اللي باقي نزيدوا إن شاء الله نربحوا فيها نقاط كثيرة. يعني عكس مقابلة شباب بالوزاد يعني شفنا اليوم الفريق كان دافع اكثر من اللازم والله. غير المقابله هي اللي تقول كيما هكذا. المقابله هي اللي خلاتنا ندير هكذا. الحمد لله حنايا كنا منظمين في وسط الميدان والحمد لله على كل حال. يعني مقابله تاع ديربي بدون جمهور ما عندها حتى معنى. ما عندها حتى معنى. اسمح لي ما عندها حتى معنى المقابله هذه بدون جمهور. صافي احنا تمنينا وكا كان الجمهور تاعنا بالك يزيد او نزيدوا نتمتعوا بالجمهور تاعنا. وان شاء الله مع الحراش يجوا بقوه باش ان شاء الله نحققوا الفوز. على ذكر يعني الحراش مقابله قادمه راح تكون امام فريق اتحاد الحراش بحضور الجمهور مقابله الديربي. يعني مقابله تكون فيها مدرب سابق تاعكم السي شارف. كيفاش راح تشوفوا المقابله؟ المقابله عاديه. ما احنا ان شاء الله كما قال لك مع الاوده الانصار تاعنا اللي توحشناهم باش نسيرتوا نلعبوا معهم مدرجات يكونوا معنا ان شاء الله يعاونونا باش نفوزوا بالمقابله نفوزوا بثلاث نقاط اللي هما يهمونا اكثر واكثر ان شاء الله. يعني ما كان حتى حاجه احنا عندنا ثلاث نقاط ان شاء الله باذن الله ندوهم باش نسلكوا. الجمهور راه صوت عليك باش يعني انت راح تكون يعني صاحب القميص الذهبي تاع هذا الشهر. يعني كلمه اللي توجهها والله غير سيفري. انا مادام الجمهور هذا صوت نعرف باللي الجمهور يعرف فوتبال يعرف ما ينكرش زعما يهضروا هضره الحق ان شاء الله كما قال لك باش نكون مليح والفريق تاعي يكون مليح. فهمت كيفاش؟ المهم ان الفريق هذا يكون مليح. سفريه انه صوت عليا باش يكون لاعب شهر مي هذا يحفزني ان يكون سفريه ثقه دايرينها فيا. الله نشكرهم ثاني. يعطيك الصحه. يعطيك الصحه ان شاء الله. السلام عليكم. راكم على سيت مولديا باور. بون ماتش من اجوردي. وا سي فري كو كان ماتش تري ديفيسيل. وا سي تان ماتش ديفيسيل باسكو جو بونس ديجا كو لوسما سيكولوجيكمون ايزون ميو بريباري الماتش كان ميم باسكو ايزيتي سو بريسيون. Nous aussi un petit peu moins, mais voilà, c'est pour ça qu'aujourd'hui on a vu qu'ils sont bien rentrés dans leur match, nous un peu moins bien. Ils ont eu beaucoup d'occasions. Derrière on a tenu, on n'a pas pris de but encore une fois et c'est un point positif parce que ça fait quelques matchs déjà qu'on ne prend pas de but. Voilà, on a vu aussi Chaouchi qui a fait un bon match, donc voilà, c'est mieux, c'est bien pour l'état d'esprit défensif. Il faut qu'on continue comme ça et qu'on ramène une victoire sur la Coupe Harash, ce sera un match très important. Vous ne pensez pas que l'absence de Gourmi, Karawi, Chita. Bien sûr, ces absences-là, ça nous a beaucoup manqué parce que c'était un peu notre équilibre avec Chita et Karawi au milieu de terrain, mais ils ont bien été remplacés par ceux qui ont joué aujourd'hui, comme Wally, Endo et Rarbi. Et c'est vrai que Khaled, d'habitude, c'est lui qui nous débloque un peu les situations. Ouais. Donc voilà, ils nous ont beaucoup manqué aujourd'hui, mais ils ont été bien remplacés. Mais c'est vrai que voilà, un match, deux matchs, trois matchs sans nos joueurs clés, c'est bien, mais voilà, il faut qu'ils reviennent le plus vite possible. Vous allez avoir deux semaines de repos, ensuite vous allez affronter un autre match derby face à l'USM Harraj. Ce sera un match très difficile aussi. Comment voyez-vous ce match-là? Mais ça sera le match le plus important de notre saison, encore une fois, tous les matchs on dit ça, mais c'est la vérité, Wallah. Donc voilà, on sait que Harash ils ont une bonne équipe, ils font des bons résultats. Et voilà, nous on sera obligé de passer par la victoire Inch'Allah contre les Harashi parce qu'on a besoin de cette victoire pour nos supporters d'abord, mais aussi pour notre match. À propos des supporters, vous avez monté aujourd'hui les supporters? Voilà, ça commence à faire beaucoup, Wallah. Wallah qu'ils soient pas là au match, ça nous manque, voilà, parce que ça nous crée une ambiance et on se concentre plus facilement dans notre match. Donc c'est clair qu'il nous manque, Inch'Allah, contre Harash, ils seront là, ils seront présents. Inch'Allah, on va faire une grande fête. Inch'Allah, merci beaucoup.